السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم توقعات جديدة، حلقة جديدة من مسلسل رجل العصا. للأسف تامر بيحاول يوضح الأمور قدام الطبيبة النفسية بأن بيري هي اللي مريضة نفسيا، وهو إنسان كامل عاقل ما بيعملش حاجة خطأ، وإنسان عاقل بدرجة 100%. ولكن الطبيبة النفسية لما هتسمع قصة كاملة من تامر، سواء من أيام طفولته، وسواء من إمتى اتعرف على زوجته، وسواء إزاي اتعرف على بيري وتعامل معاها ازاي، وهي اتعاملت معاه ازاي، هي هتتاكد بذات نفسها ان مش بيري بس اللي هي مريضه نفسيا، ده هو الاخر مريض نفسي ولازم يتعالج. لان تاثير طفولته وهو ده اللي اثر على حالته الصحيه وعلى حالته الصحيه العقليه، مش حالته الصحيه ان هي جسديه، لا بتكلم على قواها العقليه. لان ظروف الطفوله هي اللي بتاثر على حياه البني ادم في شبابه لحد اخر يوم في عمره. ومن واضح ان اساسا زواجه من برين ما مش مبني عن الحب، ده مبني عن ان هو اعجب بيها وكان عاوز يبني نفسه حياة عائلية، هو افتقدها ولقى الانسانة المناسبة قدام منه في الوقت دوت هي برين، فعشان كده تزوجها وابتدى ان هو يكون لها اخ واب وزوج، وان هو يخاف عليها وعلى بيته وعلى بنته. ولكن ما كانش الجواز ده مبني عن حب وحياة كلها مملوءة بالحب وطبعا والتقارب ما بينهم. لان هي فعلا ذات نفسها اهو اخت برين قالت لها نقطه مهمه فعلا صحيحه، وانا شايفاها صحيحه، لان انت اساسا ما اثرتيش قدام جوزك وخليتيه تكسبيه، وان انت اتعاملت معاه كانثى، انت اتعاملت معاه واحده بحديه وطبعا بامور صعب ان الراجل يتقبلها طول الوقت. واحده انسانه واخده الحياه جد، ما بتحاولش تتغير من لبسها ومن من شكلها ومن طبعها، وهو الراجل عاوز ان ده يشوفه فيكي، ولكن لقاه في بيري علشان كده تقرب منها. فعلا هي بيري اثارت الكلام ده في تامر، لان اساسا شاف واحده في طفولته والبنت دي اعجب بيها، علشان كده جمع كل الكلام القديم والجديد في بيري، وده اللي خلاه يتقرب منها وهو عذبها. وطبعا العذاب ده هو اللي خلاها اتعقدت اكتر، لان هي كانت لسه خارجه من كارثه زوجها واختها، اللي احنا دلوقتي بنقول يا ترى هل هي متهمه بقتل جوزها واختها ولا لا. لان ده طبعا هيبين لنا في الحلقات السابقه، وده اللي هنشوفه ان فعلا بير هي متورطه بقتل زوجها، ولا كل ده من مخيلات تامر واحنا بنشك فيه وما يطلعش فعلا حقيقه. ولكن بيري هل هتسكت على كده ولا هتبتدي تنتقم؟ يعني اللي ما عملتوش في زوجها وفعلا قتلته وقتلت اختها ممكن تتخلص من تامر وتتخلص من زوجته، لان هي دلوقتي خلاص اتعقدت من الرجال، وهي فاكره ان تامر يوم ما تقول له ابعد هيبعد، يوم ما تقول له تعالى تعالى يعني ده الخط في صباحها. وهو تامر مش عايز حاجه زي كده، هو عايز انسانه بتحبه ومطيعه ليه وما تحاولش تعمل كوارث ولا عواقب لعيلته ولا لزوجته ولا لبنته ولا لاي حد اقرب منه. ولكن هي طبعا بسبب عقدتها النفسيه بتلطش في الجميع، وده اللي مش عاجبه، لان هو عاوز ينهي علاقته بيها، ولكن في نفس الوقت هو بيحبها ومش قادر يعمل ايه. فعشان كده ابتدى يستشير الطبيبه النفسيه اللي هي هتبتدي تعالجه وتعالج بيري. ولكن بيري هتقبل ان هي تتعالج ولا مش هتقبل؟ ده اللي احنا هنشوفه. اشوفكم على خير واقول لكم الى اللقاء.